مرحبا بكم يا الجماعة، مرحبا بكم الحساني، مرحبا بكم الجزيران كل هادي لكم يا الغماري. سيدي عسيلة راه الحساني والغماري والجبلي ايوب منظمين رحله نجبل تزيران نهار الحدنا. ايوا مرحبا بهم اقردوش، شرفونا في الجبل توزيران، نوض اقردوش نديروا الحفلة بالقدوم ديالهم. مرحبا بهم الف مرحبا. وخا سيدي عسيلة. زيدوا زيدوا يا الجماعة الحضرين، زيدوا زيدوا، مرحبا بكم كاملين. ازيدوا زيدوا يلاه نطلعوا للفراح، ازيدوا زيدوا الفراجه حتى نصباح. مرحبا بكم يا الجماعة، مرحبا بكم الحساني، مرحبا بكم الجزيران كل هادي لكم يا الغماري. مرحبا بكم الخوت في الجزيران. بالنسبة للناس ديال طنجه تواصلوا مع ايوب الجبلي، الناس ديال تطوان تواصلوا مع الحساني، الناس ديال الشاون تواصلوا مع الغماري. مرحبا بكم في الجزيران. الخطة حتى في الجبل القراع وهبطاتنا الشاون عند بلال مول التليفونات نشري شي ايفون 16 برو ماكس. الخوت لقيتوني مع بلال مول التليفونات في الشاون، كنشري ايفون 17 برو ماكس باش ندير لكم فلوقات واعرين في جبل القراع. مرحبا بكم عند الخوت. هاكا خاي الغماري، احسب رزقك، اسلم لنا على بلال، ما تنساش دير عندنا شي دوره ناجل القراع. بيبا قردوش، تهلا تهلا. اسمع القنفود العطروس اخدام الكيف ديالو، قال له عطاتو السلعة دابا خصنا نلويواه فيها. كيفاش غندرو اعمي الديب؟ ياك ما بقى كيتيق فينا حتى شي حد في هذا الشهر قولها. شوف القنفود انت غتبعني ودير داكشي اللي غنقول لك ولا عليك. اسمعتي الطوباح الشوك. شكون كيدق في الباب؟ قريب افتح العطروس. شوف العطروس، حنا جينا عندك باش نشريو منك السخره. وشحال كتخلصوا الديب؟ شوف العطروس، انت راك عارف السوق امهوري، ولكن الا كانت السخره فيها النسمه والكلور كنخلصوا 2 درهم. اسمع الديب، الا بغيتي الرطوبة والنسمه والكولو ب2 درهم سير لطواليت المحطة تما مجوسه، ابقى تشوم تين غالقوا خنافر. مشاهدنا الكرام، أهلا بكم في الحصاد الرياضي يقدمه لكم حسحاس من إعلام الزيكو. مرحبا بكم. قامت اللجنة الانضباطية بالكاف بقرض عقوبة قاسية على منتخبنا الجزائري، حيث تم إيقاف الحارس لوكا زيدان والمدافع بالعمري مع دفع غرامة قدرها 100,000 دولار أمريكي. سيدي عسيلة، واش سمعتي حسحاس شنو قال في النشرة الإخبارية؟ ما فهمتوش قردوش شنو قال؟ راه قال أسيدي عسيلة الكاف قام بمعاقبة المنتخب الجزائري وأفراد عليهم غرامة قدروها 100,000 دولار. وهي أقردوش المباراة ديال المغرب والسنغال غتعاود. اييه اسدي عسيله غتعاود في اليوتيوب. أهلا بكم مشاهدينا الكرام في نشرة إخبارية نقدمها لكم من استوديوهاتنا في الزريبة. نبدأها بخبر عاجل. نبدأها بخبر عاجل. قام مساء اليوم الكاف بمعاقبة منتخبنا الجزائر بريك بمعاقبة قاسية، حيث تم توقيف الحارس لوكا زيدان والمدافع بالعمري مع دفع غرامة قدرها 100,000 دولار أمريكي. وبهذا سوف يزداد طولا طبور الحليب وطابور الانتظار للعدس، مع إمكانيات أن ينتظروه الناس والثعلب حسحس.